لو تحب يوصلك فيديوهاتنا ودروسنا أول بأول من غير ما تتعب نفسك وتدخل تدور عليهم على القناة، اضغط على سبسكرايب أو اشتراك هيوصلك إشعار أول ما نضيف فيديو جديد. بتمنى لكم جميعا التوفيق والاستمتاع بالدرس. هذه المحاضرة برعاية Arabisch Übersetzer Deutschland. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بكم في درسنا 17 من سلسلة مناقشة امتحانات اللغة الألمانية. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. النهاردة إن شاء الله نستكمل امتحان البيت سفاي نسخة معهد جوتر بالجزء الثاني وهو جزء السماعي. هنسمع للتدريبات وهنحل سوا ونشوف ازاي تحل بافضل شكل ممكن في الامتحان، لان زي ما انتم عارفين امتحان البيت سفاي يعني من اشد الامتحانات اهمية لطلبه لانواع كتيرة جدا من الفيزا ان لم يكن كلها. فان شاء الله تستفيدوا من الدرس وخلونا نبدأ سوا. ونبتدي يا شباب بجزء الهيرن. طيب بص معايا كده، هتلاقي طبعا عندك في الامتحان المقدمة لكل جزء، ففي مقدمة لجزء الهيرن مكتوب عندك كانديداتن بلاتا، يعني دي أوراق الممتحن اللي هو حضرتك مش الممتحن مش المدرس. هيرن سيركا 40 مينوتن، طبعا مالكش دعوة انت خالص بجزئية الوقت في السماعي، كده كده السماعي لما بيخلص بيبدأ اللي بعده، يعني مش تفرق معاك أي شيء معرفة الوقت. وهيبدأ معاك يقرأ معاك دلوقتي الجزئية دي اللي هنتكلم فيها على حبة حاجات بسيطة. طبعا هو بيقول لك ان المودول الجزء الهيرن فيه 4 أجزاء، والكلام اللي انت عارفه من باقي الامتحانات السابقة انت متدرب على الشكل ده. بيفكرك بيقول لك فور يدا اوف جابا جبت سنوا اينا ريستي جالوزم، علمت اكتر من اجابة، الاتنين هيتحسبوا غلط ولو كان منهم الجزء الصحيح. بيقول لك فرجسن زي بيت نيشت ايغا لوزونجن، ما تنساش تكتب اجاباتك اوف دن انفورت بوجن على ورقه الاجابه او تنقلها على ورقه الاجابه. وبيقول لك طبعا بعدها عشان اكيد اي حاجه على ورقه الاسئله لن تؤخذ في الاعتبار. وبيقول لك بعدها داتسو هابن زي نخدم مودول هيرن 5 مينوتن سايت، بيدي لك 5 دقائق بعد انتهاء السماعي كله انك تنقل فيهم اجاباتك على ورقه الاجابه. وبعد كده بيقول لك ان في نهايه كل باوزه، يعني قبل ما يبتدي يتكلم مش هيخش فورا كده على الكلام فجاه كده يخضك، لا قبل ما تنتهي الباوزه هيسمعك نغمه معينه هنسمعها مع بعض سوا عشان يعرفك ان هو هيبدا يتكلم دلوقتي، فتكون مجهز نفسك. وبيفكرك طبعا ان القميص والموبايلات كل ده طبعا يعني غير مسموح بيه، ده ممنوع تماما. اسمع كده المقدمه هيقولها معاك ازاي. Goethe Institut. Goethe Zertifikat B2 für Erwachsene. Modellsatz. Hören. Das Modul Hören hat 4 Teile. Sie hören mehrere Texte und lösen Aufgaben dazu. Lesen Sie jeweils zuerst die Aufgaben und hören Sie dann den Text dazu. Für jede Aufgabe gibt es nur eine richtige Lösung. Vergessen Sie bitte nicht, Ihre Lösungen auf den Antwortbogen zu übertragen. Dazu haben Sie nach dem Modul Hören 5 Minuten Zeit. Am Ende jeder Pause hören Sie dieses Signal. Wörterbücher und Mobiltelefone sind nicht erlaubt. طيب يا رجال خلصنا خلاص المقدمة، يلا نبدأ بتايل 1. بص معايا يا أستاذي، جايب لك تايل 1 قدامك اهو، بيقول لك فيه Sie hören 5 Gespräche und Äußerungen. هتسمع 5 حوارات وتعبيرات عن الرأي، يعني Äußerung واحد بيقول أقوال يعني بيعبر فيها عن رأيه أو اعتقاده. Sie hören jeden Text einmal. طبعا انا بكلم ناس بي 2 فمش محتاجين ان احنا نترجم كل كلمه تسو يدم تكست. لوزن زي 2 أوفغابن. الناس هقولها للمره المليون، الناس اللي بتدخل يقول لك يلا يا عم نقرا السؤال مباشره يا عم ونسيب راس السؤال، ما هو كده كده معروف. لا مش كده كده معروف، انت هتسمع مره واحده هتحل عليها 2 أوفغابن. يا جماعه انا يعني بدرس دلوقتي بقالي 11 سنه اهو، فالناس تبقى قاعده قدامي في الامتحان يقوم يسمع رقم واحد السماعي الواحد ويحل عليها رقم واحد، اجي اقول له بقى يلا اقرا 3 و4 يقول لي ليه؟
وهو رقم اتنين؟ أقول له لا، رقم اتنين كانت مشتملة مع السماع الأول. يقول لي ما أعرفش. أقول له ليه ما قرأتش رأس السؤال؟ فخد بالك أوي أوي من النقطة دي. هتسمع مرة واحدة السماع الأول، هتحل عليه اتنين أوفجابن. طيب بيقول لك فيلن سي باي دا أوفجابة دي ريختيجة لوزونج. ليزن سي يتس داس بايشبيل، داتسو هابن سي 15 سكوندن زايت. مدي لك 15 ثانية تقرأ فيهم البايشبيل، وده شيء كويس قوي في الامتحان، انه بيقول لك في بايشبيل ازاي عشان تعرف انت تتدرب على ايه. جايب لي نمرة 1، بيقول لك دي فراو فراكت ناخ فراي زايت اكتيفيتيتن ام زوما، ريختيش ولا فالش؟ هو حل طبعا فالش، وهنعرف ليه. فور دي انجيبوته دي اتفاس كوستن موس مان سيخ، للعروض اللي بتكلف يجب على المرء يعمل ايه؟ im Internet anmelden ولا vor dem 1. Juni anmelden، يسجل قبل أول شهر وستة، ولا persönlich anmelden إنه يسجل بشكل شخصي. وتعالى دلوقتي نسمع البايشبيل. Hören Teil 1. Sie hören fünf Gespräche und Äußerungen. Sie hören jeden Text einmal. Zu jedem Text lösen Sie zwei Aufgaben. Wählen Sie bei jeder Aufgabe die richtige Lösung. Lesen Sie jetzt das Beispiel. Dazu haben Sie 15 Sekunden Zeit. Ich wollte mich nach dem Ferienprogramm erkundigen. Ab wann kann man sich denn anmelden? Wie immer, ab dem 1. Juni. Das Programm steht ab nächster Woche im Internet. Dann kann man sich auch über das Internet anmelden? Für die kostenlosen Angebote ja. Wenn das ein kostenpflichtiges Angebot ist, musst du dich bei uns anmelden. Und wann bezahlt man dann? Direkt bei der Anmeldung. Hier, bei einem unserer Mitarbeiter. Sonst können wir den Platz nicht reservieren. سمعت معايا قالت ايه؟ قالت ich wollte mich nach dem Ferienprogramm erkundigen. Ferienprogramm مش Freizeit Aktivitäten. وعشان كده الأولى falsch. لما جت للتانية وجي قال لها إن الأنجبوتة موجودة على الإنترنت، فهي قالت له dann kann man sich auch im Internet anmelden. قال لها إيه؟ قال لها für die kostenlosen Angebote ja. للعروض المجانية يا. وجي قال لها الكوستنفليشتيجة يعني المكلفة اللي بفلوس انجبوتة، dann müssen sie zu uns kommen. او قال لها بأعتقد by uns anmelden. by uns يعني ايه؟ يعني تيجي وتسجلي نفسك عندنا، يعني ما ينفعش في الانترنت، عشان كده تسي persönlich anmelden. تعال احنا بقى نعمل 1 و 2. 1. Eine junge Frau spricht darüber, warum sie sich für Literatur interessiert. Richtig oder falsch? 2. Welcher Meinung hat die Frau über das Lesen? بيديلك هنا 1 أو A، السؤال الجملة A. Zum Romanlesen braucht sie ihre Fantasie, weil sie hat oft zu wenig Zeit, sich eigene Gedanken zu machen. بتحتاج غالبا وقت قصير إنها يعني تتفكر أو تترتب أفكارها بما يخص جزئية معينة أو تفكر في شيء. C. Was sie gelesen hat, bleibt nicht lang im Gedächtnis. اللي بتقراه ما بيقعدش وقت طويل في ذاكرتها. يلا بينا نسمع كده ونشوف الإجابة الصحيحة لـ 1 و 2. Warum liest du Romane? Dabei kann ich mich gut entspannen. Wenn ich lese, vergesse ich die Welt um mich herum. Ich befinde mich in einer märchenhaften Welt, kann mit den Romanhelden fühlen und die Geschichte miterleben. Danach fühle ich mich wie andere nach einem Bad oder nach der Sauna. Filme mag ich nicht so sehr. Das ist mir alles viel zu real. Da jagt eine Szene die nächste. Man kommt gar nicht zum Nachdenken. انت سمعت ايه دلوقتي؟ يعني انا هسألك كده، الكلام كان على ايه؟ مش الكلام ان هي كانت بتقول هي ليه بتقرأ وبتقرأ الليتيراتور على وجه التحديد، وقعدت تقول لك الرومانة والروايات والى اخره، وبعد كده قارنتها بالافلام وان الافلام هي ما بتحبش الافلام لان كذا كذا كذا. يبقى هي هنا لو انا قلت لك eine junge Frau spricht darüber warum sie sich für Literatur interessiert، طبعا richtig، طبعا richtig. هتيجي حضرتك طبعا في الامتحان وتعلم لي على ريشتيش علامة واضحة عشان لو التصحيح إلكتروني.
طيب تعال بقى الجزئية التانية. welche Meinung ايه رأيها عن القراءة؟ واحدة بتقول لك wenn ich lese vergesse ich die Welt، لما بقرأ بنسى العالم، وبتقول لك أنا بعيش دور الهيلدن، دور الأبطال بتوع الرواية. مش ده كله، مش ده كله هنا محتاجة له فانتازي؟ هقول لك يعني، ما أنا مش عايزك تمسك برضو في الكلمة لأن ممكن الأسلوب ده يوقعك، بس تعالى كده جرب معايا بيه. زي hat oft zu wenig Zeit sich eigene Gedanken zu machen. هل أنت سمعت الجملة دي أو ما أو معناها أو محتواها؟ طبعا لا. هل سمعت فعلا الجزئية بتاعت was sie gelesen hat bleibt nicht lang im Gedächtnis؟ طبعا لا. الجملة الأولى هي الصحيحة، إنها بتحتاج الفانتازيا، الخيال بتاعها، وهي بتقرأ الروايات وتتقمص الدور ده الفلاني. وهي قالت كده، هي قالت إن أنا wenn ich lese vergesse ich die Welt، وده جزء بوزيتيف. وبعد كده قالت وحتى قالت قارنته بالفيلم، قالت لك man kommt gar nicht zum Nachdenken. في الأفلام الواحد ما بتفكرش، الواحد لما بيتفرج على فيلم ما بيكونش عنده الفرصة انه يتفكر في اي شيء خالص. يبقى هي بتتكلم على الفانتازي، وانها تستخدم افكارها انها يكون عندها فانتازي اثناء القراءة. تعالى نعمل دغاي وفير كمان عشان هسيبك تكمل الباقي لوحدك. نقرأ يلا دغاي. دي جورناليستن بيريختت über die Zahlungsmoral in vielen Ländern. Richtig oder falsch? 4. Was wird immer seltener gemacht? Im Internet eingekauft, Geld gewechselt, mit Bargeld bezahlt. Teile, nisma und schuf. Unser nächstes Thema in der Wirtschaftswoche. In vielen Ländern gibt es schon keine 1-Cent-Münzen mehr. Und auch die anderen Münzen und Geldscheine werden immer seltener benutzt. Die Leute zahlen lieber mit ihrer Bank oder Kreditkarte. Ja, richtig. Vor allem, wenn sie im Internet einkaufen oder auf Reisen sind. Das ist sehr nützlich, weil man dann zum Beispiel sein Geld nicht mehr umtauschen muss. Außerdem gibt es in manchen Ländern Geschäfte, in denen man mit Karte zahlen muss. Die nehmen gar kein Bargeld mehr an. Bald wird überall nur noch mit Karte bezahlt, da bin ich mir sicher. سمعت معايا؟ سمعت الكلام على ايه؟ هل لما انت سمعت دلوقتي كان على الكلام على طرق الدفع المختلفة في دول مختلفة؟ هل الكلام كان على كده؟ يعني دي جورناليستن بغيشت über die Zahlungsmoral in vielen Ländern؟ في كل بلد الناس بتدفع بطرق بإمكانيات مختلفة؟ هل ده كان الكلام عليه؟ طبعا لا، طبعا فالش. ليه؟ الكلام كان على ازدياد أهمية الدفع بالكريديت كارت. كان ازدياد أهمية الدفع بالكريديت كارت، هو ده اللي كان الكلام عليه دلوقتي. يبقى أنت في الجزئية دي حضرتك هتعلم لي هنا على فالش. خد بالك برضو إن احنا في الجزئية اللي قبلها احنا كنا علمنا على طيب وننزل هنا على فيا. was wird immer seltener gemacht؟ ايه اللي هيتعمل immer seltener؟ im Internet eingekauft ولا Geld gewechselt ولا mit Bargeld bezahlt؟ انت سمعت معايا ايه في نمرة 4؟ انت سمعت معايا ايه؟ ان ايه اللي هيحصل زلتنا، ايه اللي هيتم التعامل بيه بشكل اندر، يعني ايه ما زلتنا يعني نادرا ويزداد في الندرة. ام انترنت انجكاوف طبعا غلط، جيل جيفكسلت يتم تغيير النقود طبعا غلط. هي بتقولك ان مش تحتاج تغير نقود فعن طريق الشراء من الانترنت او الشراء بالكريديت كارد، لكن ما قالتش ان ده هيكون زلتنر تغيير النقود. ايه هو اللي هيكون زلتنر؟ مت بار جلد بتسهلت، الدفع الكاش. وهو ده اللي احنا سمعناه، لانها قالت دي لويتا تسالن ليبا مت ايغا كريديت كارتا بالد فيرد überall نور نوخ مت كارتا بتسهلت. قريبا هيكون في كل مكان يدفع فقط بالكريديت كارتا. تمام، هتعمل نفس النظام في 5 6 7 8 9 10. تعالى كده نشوف معانا تايل 2. تايل 2 Sie hören im Radio ein Interview mit einer Persönlichkeit aus der Wissenschaft. Sie hören den Text zweimal. Wählen Sie bei jeder Aufgabe die richtige Lösung. هنسمع مرتين. المرة الأولى لازم تكون جبت على الأقل 90% من الإجابات، عشان المرة التانية أنت هتكون بتراجع على اللي أنت حليته، فما ينفعش تكون لسه في حاجات ما حلتهاش خالص. حاول قدر الإمكان في أول مرة سماعي تكون حليت 90% على الأقل.
طيب, lesen Sie jetzt die Aufgaben 11 bis 16. Dazu haben Sie 90 Sekunden Zeit, mit der 90 ثانية تحل تقرأ فيهم التدريبات من 11 ل 16, يعني خمس أسئلة. طيب, أنا هعمل مع حضرتك 11 و 12 ويمكن كمان نعمل 13. تعال نقرأ كده 11, بيقول لك Frau Neuhaus findet es für unsere zukünftige Ernährung wichtig. An die Konsequenzen unserer Entscheidung zu denken, voilà. Uns mit Fleisch und Fisch zu ernähren, voilà. Mehr Erbsen und Sojabohnen zu essen. Hanisma wa hanaraf li. 12. Was ist die Ursache für wachsenden Fleischkonsum? Die Fleischproduktion ist gestiegen oder die Weltbevölkerung ist gewachsen. Voilà, عندك الإجابة الأخيرة. Mehr Menschen haben genug Geld für Fleisch. طب نعمل 3 كمان. 13. Warum sehen viele in Insekten eine Alternative zu Fleisch? Allah irifhum. Sie lassen sich gut zu Schokolade verarbeiten. Es gibt viele Zubereitungsarten oder sie schmecken wie Hähnchenfleisch. وتعالى نسمع دلوقتي. Ich begrüße heute Dr. Helene Neuhaus, Leiterin des Instituts für gesunde Ernährung und nachhaltige Lebensmittelproduktion. Sie sagt, wir müssen unsere Ernährungsgewohnheiten und unsere Lebensmittelproduktion in Zukunft radikal umstellen. Fangen wir mal mit der Ernährung an. Frau Neuhaus, was muss sich da vor allem ändern? Auf jeden Fall ist es gut, wenn wir uns über die Folgen unserer Ernährung bewusst werden. Was bedeutet es für die Umwelt, wenn ich mich für ein bestimmtes Essen entscheide? Was hat das für Konsequenzen, wenn ich Fisch oder Rindfleisch wähle oder wenn ich mich stattdessen vegetarisch ernähre, das heißt vielleicht Sojabohnen oder Erbsen esse, um Proteine zu mir zu nehmen? Bleiben wir vielleicht mal beim Fleisch, weil ja viele sagen, das können wir uns auf Dauer gar nicht leisten, so viel Fleischkonsum. Wie ernähren wir die wachsende Weltbevölkerung, ist ja die Frage, die dahinter steht. Wir beobachten heute, es gibt in vielen Ländern immer mehr Menschen, die sich Fleisch leisten können. So entsteht eine wachsende Nachfrage nach Fleisch. Man kann dort aber nicht einfach die Fleischproduktion entsprechend erhöhen. Aber womit lässt sich Fleisch denn ersetzen? Eine mögliche Alternative sind Insekten. Also zum Beispiel Käfer oder ähnliches. Frittiert schmecken sie ähnlich wie die Haut von Brathähnchen. Man kann Insekten auch karamellisieren oder in Schokolade tauchen. Sie lassen sich auch gut für verarbeitete Produkte nutzen, zum Beispiel Insektenriegel statt نشوف. Nummer 11. Frau Neuhaus findet es für unsere zukünftige Ernährung wichtig. انت سمعت ايه؟ المهم من اجل تغذيتنا المستقبلية ايه؟ uns mit Fleisch und Fisch zu ernähren, نتغذى على اللحمة والسمك. طبعا الكلام ده مش صحيح. C. mehr Erbsen und Sojabohnen zu essen, ناكل بسلة وصويا وحبوب صويا او فول الصويا. الكلام ده طبعا مش صحيح. الإجابة الصحيحة هي an die Konsequenzen unserer Entscheidung zu denken. ليه؟ لأنها قالت auf jeden Fall ist es gut, wenn wir uns über die Folgen bewusst werden. إذا عرفنا عواقب قرارنا, قالت لك لما تاكل أكلة فلانية أو الأكلة كذا وتكون عارف عواقب قرارك ده, أنت بتاكل وإيه وأثره إيه على البيئة, هو ده اللي هي قالته. هو ده اللي هي قالته. يا جماعة انتوا بتتفرجوا على فيديو مش محاضرة لايف, يعني تقدر ترجع تاني الجزء السماعي وتسمع تاني اللي هي قالته, هتعرف ان الإجابة الصحيحة هي خلينا نعلم. خد بالك انا بعلم هنا لان كده اسرع, لكن انت في الامتحان رجاء نعلم اكس تقيلة على المربع عشان التصحيح يتم بشكل كويس. طب نمرة 12. Was ist die Ursache für wachsenden Fleischkonsum? ايه اسباب ان في ازدياد في استهلاك اللحوم؟ الإجابة طبعا كانت C. mehr Menschen haben genug Geld für Fleisch. الفلايش برودكتيون ist gestiegen. طبعا غلط. ليه؟ لأنها قالت لك فلايش برودكتيون كمان nicht erhöhen, مش قادرين أو كمان entsprechend nicht erhöhen, مش قادرين نعلي إنتاج اللحوم بقدر تزايد الطلب عليها.
بس خد بالك بقى النجاة قالت لك es gibt in vielen Ländern immer mehr Menschen, die sich Fleisch leisten können. في دول كتيرة بيوجد أكتر وأكتر بيزداد عدد الناس اللي بيقدروا يتحملوا تكلفة شراء اللحوم. So entsteht eine wachsende Nachfrage nach Fleisch. وبكده بينشأ طلب متزايد nach Fleisch على اللحوم. Die Weltbevölkerung ist gewachsen. B. الكثافة السكانية بتزيد. علاقة ده ما ربطتش هي ده خالص باللحوم. ولو كان في الحقيقة كده ماليش دعوة. أنا ليا دعوة ده أنا سمعت إيه. طب تعالى بقى تغايتسين. Warum sehen viele, لما يرى الكثيرين, in Insekten eine Alternative zu Fleisch? شايفين الحشرات ممكن تكون بديل عن اللحوم. طيب الإجابة الصحيحة بالطبع كانت B, لأنها es gibt viele Zubereitungsarten, في طرق كتير ممكن تطبخ بيها أو تتجهز بيها. طب أنت ممكن تفكر في A أو C. تعال كده سمع لك A أو C. A قالت لك sie lassen sich gut zu Schokolade verarbeiten, يعني هو السبب الوحيد كده. قالت لك لا, الإجابة قالت لك frittiert schmecken sie ähnlich wie die Haut vom Brathähnchen, يعني وهي متحمرة كده ومقلية هيبقى طعمها عامل زي طعم جلد الدجاج المحمر. من كان انزكتن او كراميلزيرن, يحطها في الكراميل او ده مش عارف ايه, وراح يجيب بقى شغل الشيكولاتة. يعني خد بالك ده شغل بيتسفاي, ده شغل بيتسفاي. هي قالت لك, انا معاك انها قالت لك ان طعمها عامل زي طعم جلد الدجاج, جلد هاوت, بس مش طعم لحم الدجاج, ومش ده السبب انها تكون الترناتيفة. طيب انها بتتعامل كويس, يعني مش بتتعامل كويس او بتطبخ كويس او ممكن تتعمل لها طرق طبخ كويسة مع الشوكولاتة, هي قالت ده بس مش ده السبب انها الترناتيفة. امال ايه السبب انها الترناتيفة؟ اجمالي اللي قالته كله, وهو ان في اكتر من طريقة تقدر تجهز بيها الانزكتن الحشرات وتاكلها. طبعا يعني عافاكم الله جميعا, يعني ماشي هتعمل لي 14 و15 و16 بنفس الطريقة. هم على فكرة كانوا 6 أسئلة مش 5, أنا بس بعد عشان قلت لك 5 في الأول, هم من 11 ل16. طيب يلا بينا تايلد غاي, يلا بينا تايلد غاي. Sie hören im Radio ein Gespräch mit mehreren Personen. Die Personen sprechen über alternative Wohnformen. Sie hören den Text einmal. اقلق قوي من الاينمال دي لان تركيزك لو ضاع ضعت. انت خد بالك انا بكلم الناس يا جماعه, امتحانها هيحدد يعني شغل ودراسه جامعيه وحاجات قويه قوي في المانيا. البيتس باي شهاده قويه, فالحاجات الاينمال دي حرام ما تركزش فيها. فيلن زي بايدا اوف جابا فيا زاكت داس. طيب مدي لك انا ليزن زي يتس دي اوف جابن 17 بس 22. Dazu haben Sie 60 Sekunden Zeit. هو بس هنا طالب منك تحدد. أنا ما عنديش مشكلة مع المودراتور, المدير اللي هو المذيع اللي بيدير الحوار, بس أنا عندي مشكلة بقى مع مين؟ مع الليشتورينتن والزنيوغن, لأن الاتنين حريم فالصوت ممكن يلخبطك, فلازم تكون مركز قوي من الأول. وهم بيعرفوا نفسهم, أربط الصوت مع الوظيفة أو مع الاسم, لأن ممكن يجيبالك في هيئة أسماء اسمه فلاني كذا او اسمه كذا. وجايب لك البايسبيل, بيقول لك in deutschen Großstädten spielen alternative Wohnformen eine Rolle. في المدن الألمانية الكبيرة بيلعب الطرق السكن البديلة او ستايلات السكن البديلة بتلعب دور. فجي قال لك ان المودراتور هو اللي قال الإجابة دي. تعال احنا كمان نشوف 17, بيقول لك oder sie lebt aus finanziellen Gründen mit anderen zusammen. مين؟ Moderator, Studenten oder Seniorin. طيب 18, eine WG-Wohnung sollte auch Raum zum Alleinsein bieten. Moderator, Studenten oder Senior. طب كفاية كده, احنا نسمع البايسبيل و17 و18. Schön, dass Sie mit dabei sind, hier bei Radio Lola. Heute geht es um die Frage Wohnungsnot und steigende Mietpreise. Welche Alternativen gibt es eigentlich in Städten wie Berlin, München und Hamburg? Sind Wohngemeinschaften ein Ausweg aus der Wohnungsnot? Mein erster Gast im Studio ist Lisa Gerster. Sie hat vor 2 Monaten ihr Studium abgeschlossen. Hallo. Hallo. Sie haben Erfahrungen mit Wohngemeinschaften? Ja, das kann man sagen.
Seit meinem Studium wohne ich in einer WG. Das sind jetzt 5 Jahre. Da konnten Sie sicher einige Erfahrungen sammeln. Außerdem begrüße ich im Studio Emma Lück, eine Seniorin, die eine andere Möglichkeit des Zusammenlebens ausprobiert. Ja, guten Tag. Frau Gerster, wie kam es denn dazu, dass Sie in eine Wohngemeinschaft eingezogen sind? Als ich zum Studium nach Berlin kam, hatte ich nicht viel Geld und zog in eine WG, also eine Wohngemeinschaft. Und da es nach dem Studium als Geisteswissenschaftlerin mit anständig bezahlten Stellen im Moment schlecht aussieht, bleibe ich vorerst dort wohnen, bis ich richtig Geld verdiene. Ja, ich wohne selbst in einer WG. Finanziell kann sich das schon lohnen. Immer mit anderen zusammen zu sein, kann manchmal aber auch schwierig sein. Ständig ist jemand laut oder will was von dir. Braucht man nicht auch einmal einen Rückzugsort? Klar, Rückzugsräume sind wichtig. Bei mir gilt halt, wenn die Tür zu ist, dann ist sie zu. Aber man braucht die Tür nur wieder aufzumachen und schon hat man Mitbewohner und Vertraute für Gespräche. Und deren Freunde werden oft irgendwann auch zu eigenen Freunden. Und deine Mitbewohner stört es nicht, wenn bei dir die Tür zu ist? Eigentlich nicht. Dasselbe gilt ja für alle. Wenn man Ruhe haben möchte, geht man in sein Zimmer. Okay, WGs sind ja jetzt nichts Neues. Neu ist aber, dass selbst ältere Leute nicht mehr alleine leben wollen und sich Gemeinschaften bilden. Frau Lück, Sie sind Bewohnerin eines Mehrgenerationenhauses. Was muss man sich darunter vorstellen? Ja, wie soll ich das sagen? Ich wohne zusammen mit 9 anderen Personen. Jeder hat seine eigene kleine Wohnung. Ist das so eine Art Altersheim? Eben nicht. Das würde mir nicht gefallen. Bei uns. بس كده. سمعت انت ايه؟ سمعت ايه على البيشبيل؟ In deutschen Großstädten spielen alternative Wohnformen eine Rolle. مين اول واحد طرح السؤال وبيقول لك in Städten wie Berlin, München und Frankfurt وراح جه قال لك alternative Wohnformen sind wichtig. الوسائل السكن او طرق السكن البديله ستايلات السكن البديله نماذج السكن البديله انها مهمه في مدن زي برلين فرانكفورت ومنشن طبعا هو ذكر 3 مدن كبرى عشان لن تكون انت فاهم يعني ايه جروس شتات يبقى اللي اتكلم عليها الوحيد اللي جاب سيرتها هو الموديراتور اوكي تعالى على 17 Er oder sie lebt aus finanziellen Gründen mit anderen zusammen. بهدوء كده. أنا هقول لك الإجابة. الإجابة طبعاً 100% إن هي ب للستودنتن ليه. لو خدت بالك معايا إنها قالت لك als ich nach Berlin kam, hatte ich nicht viel Geld und zog in eine WG. Hatte ich nicht viel Geld. طب ما هو ده aus finanziellen Gründen. ما هو ده بأسباب مالية سكنت مع آخرين هي راحت في جي لأنها ما كانش عندها فلوس كتير يبقى أنت عندك هنا الإجابة في دي لازم تكون ب للستودنت طب تعالى 18 Eine WG-Wohnung sollte auch Raum zum Alleinsein bieten. مين اللي جاب سيرة الأليينسين وإنك تكون أنت ليك وقتك وخصوصيتك لوحدك؟ إن لازم تكون الشقة في الفيجي بتقدم ده يكون فيها الإمكانية دي برضو للستودنتن لي بص بقى مش جات قالت لك Rückzugsräume sind wichtig يعني الأماكن اللي تقدر ترجع لها كده هي مش تتقهقر يعني بس ترجع إنك تنعزل فيها لأنك عايز ده مش انعزال سلبي يعني وقالت إنها مهمة وباي مير جيلت هالت wenn die Tür zu ist dann ist die zu لما يكون الباب مقفول عليا يبقى الباب مقفول عشان عايزه تقضي وقت لوحدها وقالت لك ان اللي معاها في الشقه على علم بالكلام ده يبقى برضو اللي جاب سيره الالاينزاين في الفيجي فونونج وقد ايه هو مهم كانت برضو هي اللي ستودنتن حضرتك هتعمل من 19 لغايه 22 بنفس الطريقه ويلا بينا على تايل فيا Sie hören einen kurzen Vortrag. ودي مهمة قوي لأن بتأهل الناس اللي داخلين دراسات جامعية على البيتس 5. هو طبعا انت هتكمل السي اينز في الجامعة ولكن مبدئيا البيتس 5 مطلوب. فبقولك تسمع محاضرة قصيرة. Der Redner spricht über das Thema bessere Arbeitstechniken. Sie hören den Text 2-mal. تسمع النص
مرتين أو المحاضرة مرتين. فيلين زي بقى ده أفجابة دي غشتيجي لوزونج ماشي الكلام كله. شوف أنا مدرس ولا 11 سنة وهقرأ رأس السؤال مليون مرة، كل ما يجيلي هيقرأه، كل ما يجيلي هقرأه، لأن لو غير حرف واحد هفضل ماشي أنا بحل غلط كده لوحدي، بضبش في الضلمة زي ما بيقولوا في مصر. Lesen Sie jetzt die Aufgaben. ماشي، Sie haben 90 Sekunden Zeit ومدي لك 99 ثانية يعني دقيقة ونص. هعمل معاك أنا 23, 24 وكمان 25 ولا تزعل نفسك. بيقول لك es dauert mehr als 20 Minuten. Nach einer Störung umzuschalten, eine Aufgabe zu erledigen oder sich in eine neue Aufgabe einzuarbeiten. 24. Was meint Herr Kinnegard mit leeren Kalorien? Inhaltlose Dinge, Informationen, die nicht relevant sind, oder Dinge, die sehr komplex sind? Tabtala 25. Der Versuch, konzentriert zu arbeiten. Muhawlat al-amal bitarkiz. Ist erfolgversprechend, macht glücklich, strengt an. Uta'ala dilwati nisma. Herzlich willkommen, meine sehr verehrten Damen und Herren, zu meinem Vortrag Ordnung im Kopf. Ich bin Jochen Kinnegard von der Universität Bonn. Wer kennt das nicht? Man versucht zu arbeiten, doch ständig wandern die Augen zu den ungelesenen E-Mails auf dem Bildschirm, zum blinkenden oder klingelnden Handy oder den noch zu erledigenden Aufgaben. Bis zu 23 Minuten kann es nach solchen Störungen dauern, bis wir wieder fokussiert arbeiten und im Flow sind, wie wir das nennen. Um danach wirklich runterzukommen, also im Kopf von der Arbeit auf Freizeit umzuschalten, dauert es oftmals weit länger. Seien wir doch mal ehrlich. Zerstreuung ist ein Merkmal unserer Zeit. Den gesamten Tag füttern wir unser Hirn mit leeren Kalorien. Das heißt mit Dingen, die nicht zu der eigentlichen Aufgabe gehören. Meist hat das nichts mit Schwierigkeit oder Komplexität zu tun, sondern dass wir Dinge ungefiltert in unseren Kopf lassen. Es scheint unmöglich, voll konzentriert zu arbeiten. Es andauernd zu versuchen, kostet Kraft und ist wenig zielführend. Aber das wirklich konzentrierte Arbeiten ohne Ablenkungen schafft das größte Hochgefühl. Mehrere Dinge gleichzeitig zu tun hilft dagegen nichts. Es werden zwar حلو كده. طبعا انا مش هكمل ليه، لان انا لقيت التلات اجابات، ويعني متاكد لك انت في الامتحان تسمع وتسمع المرتين كاملين وتعيد وتزيد على قد ما تقدر. يعني هو سمعك مرتين، اسمعهم كلهم بتركيز اول مره بالضبط. تعال نقرا 23. بيقول لك استوت مير als 20 minuten، الامر بيستغرق اكتر من 20 دقيقه عشان اعمل ايه؟ eine aufgabe zu erledigen، اني انتهي من aufgabe. هل انت سمعت الكلام ده؟ وهو 20 دقيقة ده مثلا ايه؟ يعني ده الوقت متعرف عليه دوليا مثلا عشان انتهي من مهمة معينة؟ مستحيل، كلام حتى مش مقنع يعني، برغم ان انا مش عايزك تلجأ للمنطق، انا عايزك تلجأ للي انت سمعته. بس اللي انت سمعته ما كانش فيه خالص اين اوف جابت سو اليديجن وبتحتاج 20 دقيقة. انا هروح اعمل كوباية شاي هقعد 20 دقيقة؟ طيب زيشن انا نويا اوف جابا اين سو ابايتن، ما جاتش سيرتها خالص. امال الكلام كان على ايه؟ ناخ اين شتيرونج umzuschalten. Oder اللي هو قاله لما قالك bis zu 23 Minuten kann es nach Störungen dauern. يعني بعد ما بيحصل تشتيت ليك بيستغرق الأمر حتى 23 دقيقة bis wir wieder fokussiert arbeiten. لغاية ما نقدر نشتغل بعد كده بشكل في تركيز. يبقى هو 23 دقيقة دول بعد كده أقدر أعمل umschalten. يعني umschalten a switch mentally عقليا اقدر ارجع للمهمه اللي انا كنت شغال عليها. فبيستغرق الامر بعد ما بيتم تشتيتي اكتر من 20 دقيقه، ده اللي احنا سمعناه. تعال معايا في 24. Was meint Herr Kinnegard mit leeren Kalorien؟ بيقصد ايه بالكالوريز او السعرات الحراريه الفارغه؟ كان يقصد بيها ايه؟ هل كان يقصد inhaltlose Dinge، اشياء ملهاش محتوى؟
ولا دينجا دي زير كومبلكس سند ولا الاشياء المعقده جدا لدي ولا دي لا ا ولا سي. امال الكلام كان على ايه؟ كان على بي، انفورماتيونن دي نيشت ريليفانت سند، المعلومات التي ليست ذات صله. ليه كده؟ لان هو قال لك حاجه حلوه، وقال لك دين جزامتن تاج فوترن فيا انزا هيرن ميت ليرن كالورين، طول اليوم بنغذي عقلنا بمعلومات او بكالوريز فارغه. داس هايست، بص بقى يشرحها اهو، داس هايست ميت دينجن، وهذا معناه باشياء. سمعت انت دينجا؟ هتلاقي عقلك لوحده قال لك يا اه يا تسي. لا بص بقى اللي جايه دي، دي نيشت تو دير ايجنتليشن Aufgabe gehören. بنملى عقلنا باشياء ليس لها علاقه بالمهمه الاساسيه. هو صحيح قال دينجا بس اه وتسي غلط. الاجابه الصحيحه هي بي. تعال نعلم هنا طيب اه وكده، هنعلم هنا بي. ارجع لي على 25، der Versuch konzentriert zu arbeiten، محاوله ان انت تشتغل بتركيز. هل الاجابه كانت ist erfolgversprechend، بتاعد بالنجاح، لكل الناس بتعرف تشتغل تركيز، macht glücklich، بتسعد، ولو كان ده رايك ماليش دعوه، انا لي دعوه باللي هو قاله. امال الاجابه ايه؟ strengt an، تتعب، تجهد، محاوله العمل بتركيز بتجهد، ده اللي هو قاله. ان كنت انت بقى تركيزك ربنا مبارك فيه، انا ليا دعوه باللي هو قاله. الاجابه سي. ليه؟ سمعت هو حضرتك لما جه قال اس ان داورن تو فازوخن، المحاوله بشكل دائم، كوستت كرافت، بتكلف ايه؟ قوه، طاقه، اند است فينيش تسيل فيرند، وقليلا ما بتاخدك الى الهدف. يعني كده بيقول لك ان اه غلط، قليلا ما بتاخدك للهدف. جاب سيره جلوكليش؟ ما جابش سيره جلوكليش. قال لك ايه؟ قال لك انها بتستهلك طاقه وقليلا ما بتاخدك الى الهدف، يعني ما بتنجحش دايما. يبقى الاجابه الصحيحه هي سي. حضرتك هتعمل 26 27 28 29 و 30 بنفس النظام، وبكده هتلاقي ان احنا خلصنا جزء الهورن وجاهزين نبدا في جزء الشرايبن بالتوفيق باذن الله ان شاء الله. هتكلم بقى هنا في الجزئيه دي على الامتحان بتاع الشرايبن بتصحح ازاي، وانت مفروض تاخد بالك من ايه، وتحل تدريب بافضل شكل ممكن قريب ان شاء الله. هعمل الفيديو وهصوره وهرفعه لكم. اتمنى تكون استفدت النهارده ان شاء الله من شرحنا لجزئيه السماعي. بتمنى لكم جميعا التوفيق والنجاح بإذن الله لكل واحد عنده امتحان، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.